ولك هدني هدني ملخت ايدي. عريفي وين مودينا؟ هسه احنا شعلينا؟ ولك شلون شعلينا؟ خيب الواجب ينادينا او الكبر يا دومك مخزينا. عريفي الزلمة قال لك انا ناسي هويتي، هسه الا ندرعم وراه. أفا ولك انا يشرد مني متهم؟ ولك انا كان مو شرد منك سعيد النذل؟ هفوة. شلون؟ ولك كانت هفوة وكضيته. يلا امش امش لا تهبط معنوياتي، امش. عريفي هذا شنو؟ هذا صوت ويس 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 كناريا بعد بيتي. كناري هذا اللي يطير؟ لا هذا من الزواحف. ولك هذا صوت اسد يا القبي. انه كنا وروح مزعل. اتخسأ. ولك هذا يا هل ياكلك، يا هل ياكلك وش التاغ موجود، يا هل يمد ايده على شعره من شعرات راسك المأثق وخشمه يشتم الهوى. عريفي هذا ابو خميس. حتى يا ابو سديس. ولك انت برفقة طرزان السلك ما وكلي الغابات الاستوائية. خميس هذني مالتك لا تطقطقهن علي، لا تزعر ولا تنعر، ترى المثل امامكم العريف البطل شلتاغد غافل مدعبل. ايه ابو شنشول. بلا شك ابو شنشول وشنشوله ومدلوله ومدلوله وثهيله وعجيل وخادمتك عجيله. يا اهلا وسهلا. هلا هلا بعضيدي واخوي الغضنفر ابو خميس البطل. شلونكم؟ شلون العويل؟ سمعته؟ والله بخير، انت مش شلونكم؟ ماشية مال هالوقت. كل الزين، الله يخلي لك اخوتك غاطبة. ابو خميس انا ترخصنا اشوف انهاي المشاجره واجيك. وين رايح وعايفني وياه وحدي؟ ولك شنو عايفك لوحدك؟ خايب غير اقول لك صديقي. هو هذا يعرف صديق؟ لا تخاف لا تخاف، هو ما ياكل معلبات وفضاله. شو هدي؟ هب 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 اخوان اخوان، ابوي علي من تعاركوا ترى وروح جدتي نوفه اذبكم بالتوغي. ايه ابو خميس شنهي ما شنهي؟ عندنا نمر الطاق عمره حت ام خميس تلاجي. انا اخوك شنو داش المشاجره؟ لا حاجوز لغوة بين الفيالة وربع وحيد القرن على شيحة، دخل بيناتهم يفازع ددوس عليه يا وحيد القرن ومرد مرد. انا ابو شنشول وتالي. هاي جيت منهم اخذت لهم عطوة والاسبوع الجاي. كانت هم عندكم فصول؟ ايه والغسل يا والله كان هم وحد خايب الفصول وصلت للمريخ والفضائيين طقه ما طقه شكه ما شكه بيكا ما بيكا ويلمون بهالودي وما بنحكي. تروحون وياي الليلة تعشون وتنامون وباكر نروح البيت النمر. هلا ابو خميس وعزم حضر فتوشك يا اللقام هذيك الغزلان. اقرط هنا ومري هنا ومري ابو خميس هنا ومري. وين الغزال؟ على مطي ومغلم. اقول لك ضميت. نعم عريفي. على هاي الاكلة الدسمة مال ابو خميس حلفت تروح للنمسا جيب لنا بطل سوداء. انا اروح للنمسا؟ جاياها ونوفا. الف رحمه على روحك نوفا. اقول لك انت شلونك بالضلوع؟ هو خلنا ضلوع. هو وصل للفشوج هسه. راح اوصيه يضم لك الذيل تمتوع اسوي ساندويتش. رحم الله والديك حريفي. اقول لك ابو خميس شنو اخويا احنا غير جايين نتعلل وياك نقعد نتسامر نتبادل اطراف الحديث. شو انت تطقفتش؟ يا ادري هيك حطيت لك اخو مزعل مغبلات. وين تريد الدولة بينا بعد؟ ما دينا يومية بطلاقة مو قاعدين بغريفتنا وبالتوقيت ذيك البرودة وذيك النوم. يومية جايبنا بجلهيمة بضيم والنوم يمه يم الأسد. خايب تظل يومك جبان ورعديد. ولك ايش مالك ترعش؟ ايش مالك؟ تخفج خفيج. ولك صوت انا جبتك وياي هنا للغابة يما بخميس، عبنا عن منك الشجاعة والفروسية والبطولة والعنجهية. عمي لا اريد بطولتك ولا شجاعتك ولا عنجهيتك، انا جبان اخو جبان ورعديت خوش. والغش اللي هالحلق هذا، لا تقعد الزلمه، لا تقعد ابو خميس، خله نايم. نام بعد شلون عشوه، شلون حمار وحشي يلوق هالحلق هذا. نعم. اقول لك عريفي، انت تدري هذا ابو خميس الغضنفر البطل، اي مرته تصيد لو تجيب له الاكل قدامه تحطه. افا. ابو خميس بجلاله غدره، وروح مزعج، حفن في شكل ما يسوي، وروح نوفه، او عايش على شد مرته. اكذب عليك انا؟ على الابوة. طبعا الابوة جيبه وتطيب. اي هو قاعد. اي خلنا نسال ابو خميس. ابو روح لك فدوى العين، ابو شنشول، ابو شنشول فدوى ابو سيدك صدق كذي بشاقه وياه بيناتنا هذا الحكي. انت منين جبت هاي المعلومة؟ تورطت وحكيت. بسك لا تتهم ابو خميس. لا لا، ابو خميس ترى هذا معدل. أي. معدل كبير اخوته، كبير عشيره. وقلت هاي العشيرة مال القابه كلها بشاربه. الفصول والفواتح والجايبه والمدعوم والمعرس. أي. والله كلها مشي، بس ابو لوي وعاصى عليه والله. اي هذا ايش عجب؟ والله ما ادري يا اخوي، عاصى علي فاتحتي المطلوبة وعرس ما مودن ولا ما يستحي، ما يستحي ابو لوي. اكل النوبة، اكل هذا الوحش كله يستاهل يستاهل يستاهل. هنا مري هنا مري هنا مري.